السلام عليكم، مساء النور عليكم، صحة عشاكم، واش راكم واش حوالكم؟ هاد بين البارحة، ليلة ما قبل البارحة والبارحة واليوم، كيف راكم يا الجزائريين؟ منفسين. والله انا الحمد لله، en tous les cas انا je suis parmi vous، راني الحمد لله، الحمد لله يا ربي. اولا يعني نقول مبروك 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 والف مبروك للفريق الوطني تاعنا اللي à chaque fois يدخل لنا فرحه ويدخل لنا سعادة في قلوبنا ويدخل لنا سرور كبير في بيوتنا. الحمد لله، ربي يخليه الفريق هذا وربي ان شاء الله ينصره دائما. وانا يعني نعتز بالفريق تاعنا خاطرش يعني حقيقة يلعبوا malgré ما مانيش من اهل الاختصاص ولا يعني انا juste نشوف برك هكذا، يلعبوا صح كرة نقية جدا جدا جدا، c'est-à-dire كي يربحوا c'est يربحوا رياضيا، يربحوا البالو، ماهيش يعني حاجة أخرى. حبيت نحكي d'après واش قاعدة نشوف هاد الايامات. انا ما على بالكم ما نقدرش ندير كل يوم فيديو ولا ساعة ساعة كاينه ظروف تحت تمنعني وتحكمني ما نقدرش، بصح كي نقعد ساعات ندير فيديو chaque jour، نجيب هكا ومن بعد نولي انا عندي ارتباطات، عندي انشغالات واشغال تسمى هذه هي الطريقة تاعي في القناة تاعي. واش هي؟ ندير des posts، je poste هكذا ساعة ساعة، je poste des photos اللي تتعلق بالتراث تاعنا، ساعات هكا مواضيع برك نمر عليها مرور الكرام، بس كاين دائما نحسب دائما انا الاهل الاختصاص، ما نحبش نتعمق بزاف، بس كاينين الناس اللي هم اهل يعني الشرح المواضيع هكذا، اللي ساعة ساعة نحط انا نجوز عليها هكذا برك. نخاف نغلط ولا. شوفوا، انا اليوم beaucoup plus الكلام تاعي موجه للمراركه، حابة نوجه لهم واحد الكلام هكذا. شوفوا المراركه، راكم تشوفوا فيهم كيف في مسيرات راهم قاعدين يخرجوا هكذا، يعني enfin تنفسوا وراهم on dirait قاعدين يرتاحوا، قاعدين يخرجوا في الكبت اللي عندهم منذ سنوات، ولا نقدر نقول لكم اللي راهم من اب من جدودهم، من اوليائهم، هكذا دائما متابعين بهذيك الحالة النفسية هذيك اللي تلقاوها من النظام تاعهم الفاسد الجائر اللي خلاهم مقيدين وخلاهم يعني بكل صراحة عقد نفسية عند الفرد المغربي المروكي، يعني بكل صراحة، وهذه حقيقة. تحس بهم باللي مكبوتين بزاف، تحس بهم باللي عندهم نقص، عندهم عقد نفسية، وهذه ترجع للنظام، النظام الهلكي الذي يحكم وحكم هذا الشعب البريء مسكين، الشعب هذا الصبور طيلة يعني عقود وعقود. نحب نقول له يعني دركا كنت تخرجوا شوية يبدا شوية واحد التصعيد ساعة ساعة نشوفوه في اللوائح هذيك اللي يهزوها المواطنين المراركه، الشعب المروكي، mais غير كافية. لازم تخرجوا directement، voilà، تغيير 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 ولا اسقاط اسقاط اسقاط. نقولها لكم بكل صراحة، لكن حبيتوا ترفعوا عليكم الذل هذا وهذا الميزيريه وهذا الغبن وهذا الحقره على نفسكم وتغيروا، لازمكم يكون كل شيء clair، ماشي يعني تحريض هذا. واش هذه؟ احنا شعب اهل راهو اهل، عندنا تجربه كبيرة في الثورات وعلى بالي نتوما ما عندكمش، يعني صراحة ما كانش، tandis que الثورات هذه الشعبية وهذه الوقفات والاحتجاجات. انا كنت نشوفها في الشعب الجزائري اللي ما شاء الله عليه، راهي مدة سنتين وما أكثر، الحمد لله مسيرات جد سلمية، ما كان حتى مشكل فيهم. ونقدر نقول لكم باللي الثورة الشعبية تاع الجزائريين راهي مفخرة لكل العرب، وراهي كيف يقولوا قدوة للشعوب الأخرى في باقي العالم. الحمد لله احنا دركا رانا في الجزائر الجديدة صراحة، malgré مازال ومازال ومازال ومازال، بصح يعني رانا متفائلين متفائلين، خاصة يعني بكل صراحة أنا عندي ثقة كبيرة في الرئيس تاعنا، عندي ثقة يعني حقيقة. وتبقى الحكومة c'est normal تولي هاي الشعب واش قاعد يشوف درك لي الناس هذوك اللي يخدموا ويقدموا بالجزائر وراهم باينين، الشعب راح يكون راضي عليهم ويرضى ويزيدوا يكسبوا ثقة، puisque درك الشعب الجزائري راهو déjà مازال مودر شوية ثقة، مودر parce que صدمة. انا الشيء اللي صرا للجزائريين كانت صدمة. هي كون بقات مسيرات برك وما كانش تغيير وما كانش، نقول لكم كون بقى الشعب الجزائري هكذاك، mais الصدمة هي كي العدالة تحققت رغم كل شيء، رغم واش يكون فيها واش كاين، تحققت العداله. يعني الحمد لله هذه هي هنا الصدمه. donc لازمنا وقت طويل باه الشعب يعاود يسترجع الثقة تاعو نحو الدولة تاعو وخاصة المؤسسات و المهم وان شاء الله ان شاء الله ربي يجيب الخير، ربي يجيب الخير ويكونوا ناس شرفاء، ناس وطنيين اللي يكونوا يخدموا البلاد، اللي يكونوا في المجلس الشعبي الوطني، الممثلين تاع الشعب اللي في المجلس الشعبي الوطني و les APW et les APC، puisque يعني صراحة انا كجزائرية راني تقفلت من هذا المجالس، ما عنديش يعني بكل صراحة ما عنديش ثقة، puisque مهما نقولوا تغيروا كاينين امور اللي الشعب اخطا فيهم، هي ما مشاش بقوة باه يغير، يعني يغير حقيقه. راكو فاهميني واش نقصد. ان شاء الله avec le temps، وان شاء الله حتى راني نهضرها ونعاودها دائما نقولها، الحزبين هذوك اللي هلكوا البلاد، الحزبين اللي vraiment خلاو الشعب هذا يفقد الثقه، نتمنى malgré راهم مازالوا ودائما نقولها امنيتي حزب جبهة التحرير الوطني يبقى تاج على راسنا، لانه حزب كل الجزائريين، هو ملك للشعب الجزائري كله، ماشي لفئة ويخدموا به. هذه هي الطريقة اللي هلكت الثقة تاع الشعب الجزائري في المؤسسات. بكل صراحة نتمنى يكونوا ناس عندهم ضمير ويغيروا ويبرهنوا باللي فعلا راهم ناس هادو ils sont plus honnêtes، وناس اللي يحبوا صح البلاد، وناس اللي ما يستغلوش هذا الحزب، لان يعني الشعب الجزائري خاصة الناس الكبار هذوك يشوفوا حزب جبهة التحرير الوطني كأنه ما نعرف يشوفوا حس، c'est-à-dire حزب اللي حساس بزاف، surtout الناس الكبار. هذه voilà قلت لكم انا كلامي موجه خاصة للمراركة، بصح لا غالب ندخلوا حنا المراركة، لكن حابين تغيروا vraiment il faut يعني vraiment صوتكم يكون عالي ويكون بمطالب واضحة وقوية، يعني اللي تبرهن باللي هيا نغيروا la veste. كره قولوا لهم باللي رانا كرهنا صراحة من النظام الجائر الفاسد. لازمكم قوة يعني، ولازمكم استمرارية، ولازمكم malgré بكل صراحة كنت تبقاو هكذا نقولها لكم. النظام تاعكم الفاسد الجائر او مخليكم هكذا، مخليكم تنفسوا الطريقة هذه، mais مع الوقت راح يولي يقمع ويقمع يعني بقوه، malgré قاعد يقمع، راهو مش مخلي الناس يعبروا على اصواتهم، مش مخليهم يتنفسوا، mais avec le temps امي يوليو يستعملوا طرق اخرى، puisque يعني كيما راني نشوفه باه هاد النظام الفاسد الهلكي هذا باه يعني vraiment يروح، إيه لازمو شي كبير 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 كبير، و pour l'instant ما كانش، puisque انا متاكدة باللي حتى يعني المراركه اللي موجودين دركا في المروك وقاعدين عندهم روح وطنية وعندهم هك وعندهم غيره وعندهم هكا، بصح le niveau قليل، هابط هابط، يعني بكل صراحه. ماشي هذه هي. لازم قوة قوة صراحه، puisque هذا النظام الهلاكي راهو غارس عروقو، راهو يدير كل شيء، راهو خلص باع المروك بما فيه من اجل ربح قضيه، والقضية هذه اللي يحب يربحها راهي ما تخصوش، ما تخصكمش نتوما كشعب ابدا، راهي من اجل دول اللي راهي مسيطرة على المروك واللي راهي تقود في المروك وتحميه surtout. هذه هي الدول اللي تسنى في هذه القضية هذه هي. Et en même temps le système تاع هاد المهلكه هذه الفاسدة يلعب على الوقت، هو اللي قاعد يلعب على الوقت، علاه يربح، يحب يربح هذه القضية بالمواطنين، بالناس اللي ساكنين في الاراضي المحتله، عن طريق يعني قلت لكم عن طريق التزاوج وعن طريق حوايج بزاف، حوايج استغلال وكلش، حوايج بزاف. هذه الوسيلة اللي قاعد يلعب بها باه يربح الوقت، هذه هي. Mais كاينين درك يعني تاكدت من حاجه، c'est vrai، كاينين des Marocains اللي راهم ils sont contre هذاك التطبيع. وماش تطبيع يا ناس، انا ما نشتيش حتى نقول تطبيع، يعني صراحة ماهوش تطبيع، c'est une relation قديمة عائلية داخل، c'est la famille كيما قالوها تاع لهيه وتاع هنا، هذه هي، ما يقدروش يفرطوا في بعضهم. Et en plus هذه كما يقولوا التطبيع، malgré ما نحبش نقولوا هكذا، كي خرج للعلن وتوضح، c'est المهلك هذا تاع المروك راهو كيف يقولوا ي tapisser في le terrain. انا عندي عامين وانا نهضر فيها، او ي tapisser في le terrain على جال بنو. هو دركا ما عادش تكفيه فرنسا للحمايه، تكفيه الحماية الملكيه، ماشي حماية الشعب، parce que على بالكم المروك فرنسا ما استعمرتوش. المروك الملوك تاعهم طلبوا الحمايه، puisque هما كي يطلبوا الحمايه ماشي باه الحماية للشعب المروكي، non، c'est juste باه يحميو الملكية تاعهم، باه يبقاو دائما ملوك ملوك ملوك، les pirates، باه يبقاو دائما pirates، يعني هذا هو المنطق. لا اله الا محمد رسول الله. قلت لكم هو هكا يدير في الخطوات هذه ويستعجل ويزرب، وهذيك c'est juste باه يدير un confort، يدير un entourage، يدير حماية اخرى بطرق اخرى لابنه، للحسن، كيف يقولوا حسن الثالث هذا normalement يكون. Voilà، هذه هي. الشعب مسكين مدوخ ولا كيف يقولوا مداوخ. كان واحد الاخ، مع كل احتراماتي، جزائري يعيط يقول لهم مداوخ. انا كي يقول مداوخ والله العظيم نقعد نضحك نضحك نضحك، نطيح في الارض. Eh ben يحبوا يكلخوا المداويخ، المداويخ مساكن اللي راكم شفتوهم في enfin نكمل تاع الحديث تاعي هذا. قلت لكم ي tapisser في le terrain لبنو، يكون قلت لكم bien entouré من كل شيء تاني. هذه هي، هذا هو الهدف تاعو، ماشي يعني حاجة اخرى. Surtout هذه هي، puisque على بالو الملكية مزعزعه، donc لازمو يجيب له la famille تاع الجهة اليمين باه يحميوه ويديروا له الطقوس. على بالكم باللي الصهاينة معروفين بالطقوس والبهرجه. البهرجه هذيك الاعلاميه والبهرجه هذيك تاع الحفلات والشطيح والرديح، اي من عندهم خرجت. شفتوا حكايه واني حطيتها، même j'ai posté انايا، يعني juste برك باه نضحكوا، j'ai posté على الماتش تاعنا اللي معاهم، malgré هذه كرة وهي رياضة وحنا شبعانين شبعانين من هذه المواقف الرياضية. يعني بكل صراحة، d'après واش قاعدة نشوف في روحنا حنا، حتى حنا نسا رانا فرق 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 عليهم بزاف بزاف. تصوروا البهرجة اللي يديروها. قاعدة نتبع هاد الايامات، ما نديرش في les vidéos، mais نشوف كيف يعني قمة الدناءة والجهل et en même temps الحسد والجنون. هادو كي نديروهم مع بعضهم نلقاهم باللي عقد نفسية اتجاه بلادنا، اتجاه فريق، اتجاه اللعبة، كرة. سبحان الله، الرياضة اللي توحد وتنزل الرحمة، هما عندهم c'est شافوها ثورة. صدقوني، on dirait رايحين يديروا une guerre ومتأكدين باللي رابحين à l'avance. donc على هذيك هما متشوكاو هكذا وجايتهم حاجة قبلوا خلاص، مشوكين. على بالكم لليوم مازالوا راكدين منبطحين، واحد يضرب لي في les calmants، الاخر يضرب لي من كاسيبرونات، والاخر طلعت له la tension. كل واحد بواش قاعد يعاني، واحد حكمو الجنون. ما عندي ما نقول لكم. شوفوا قمة الدناءة تاع الإعلام المروكي. صدقوني، واحد التعليقات من قبل وواحد الشحنة وكيف يشحنوا في les jeunes في واحد القنوات هذيك، تعرفوا القنوات هذيك البليده تاعهم، هذيك تاع الشارع، قنوات الشارع هذيك اللي معروفه، اللي c'est-à-dire التبهديل بكل عندها كلي مفخره. فهمتوني واش نقصد؟ القنوات اللي تنعت التبهديل هذاك تاعهم بكل، اللي هما يعتبروه مفخره ويشجعوا عليهم même temps. C'est le système، c'est le système اللي مداير هكذا للشعب، يخليو دائما الشعب تائه في الامور هذه، ما يروحش بعيد، ما يروحش تفكيره بعيد، ما يخممش على المهلك وواش كيفاه هلكهم وكيفاه سارقهم. يخليهم دائما يدوروا juste في البهرجه. البهرجه هي معناتها الحلايقيه وهذوك الشيخات والشيوخه وما نعرف اش، بكل مغنيين، بكل رقاصين، بكل هذا. c'est le système، نقوله لكم، يعني c'est le système تاع الصهاينة. يحبوا البهرجة هذه ويحبوا يديروا même كشتهم كي يجيو مع الملك كيفاه يديروا التطبال والتزمان والرقص، وهذيك هذه اسمها البهرجة. هذه البهرجة هذه اللي الإعلام تاعهم يشجع عليها، parce que الإعلام راهو c'est le système تاع المخزن. هذه هي باش الشعب يبقى يدور في الحلقات هادو. على هذه المراركة ما يهمهم والو، يهمهم غير الفلوس. شوفوا عندهم on dirait قاعدين يديروا في كيف يقولوا ثوره، والثوره هذه عندها هدف، والهدف تاعها هي ارضاء الملك فقط، ارضاء الملك لا غير. شطيح، رديح، بجميع الوسائل. leur but c'est الفلوس، ما يهمهم والو. على بالك ils sont prêts باه يديروا كل شيء من اجل الفلوس. في فمهم غير الفلوس الفلوس. ما تسمعهمش خلاص يهضروا على مبادئ ولا على هكا ولا والو. انا نهضر على الطبقه هذيك اللي محقوره، يعني الشعبيه هذيك. في عقلهم هما واش هي؟ voilà، الخروج، يروحوا للخليج، تجيب هذيك التبزنيس، التبزنيس الفاسد، ماشي التبزنيس هذاك التجاري والربح، non، تبزنيس فاسد تاع الرخص، تاع الذل، تاع ما نعرف واش هي. لازم حتى باه يسوق، يعني واش قاعده نلاحظ، حتى باه يسوقوا تجارتهم لازم يكونوا حلايقيه ويكونوا شيخات، شيخه وشيخات. تصوروا به يعني vraiment يكون عندهم الدفع في التجاره تاعهم لازم يقزموا روحهم و يكونوا حلايقيه وشيخه وشيخات. يعني واحد العقليه، سبحان الله. على بالكم بلي احنا الجزائريين رانا فرق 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 شاسع واسع، فرق كبير بيننا وبينهم. سبحان الله، فرق كبير. يعني شوفوا حتى كيف يقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله، حتى يعني القيمه هذيك ولا الغيره على روحهم بدل نفسهم ما كانش. انا واش شفت في الماتش هذا ثاني؟ ديك التحضيرات العجيبة والغريبه، العجيبة والغريبه، غير على الجزائر. شافونا كاننا عدو، يعني عدو تاعهم. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. تصوروا توما، imaginez نهار تلعب المروك مع اسرائيل، un de ces jours c'est راح تكون هكذا، كي يلعبوا ان شاء الله ويلعبوا في المروك، c'est sûr اسرائيل اللي حتربحهم. و même مش راح تربحهم اسرائيل رياضيا، لازم يربحوها بالسيف، c'est le système. donc تصور ثم الموقف تاع الشعب هذا، يعني المنبطح هذا، نهضر على الطبقة هذه اللي تتبع في الاعلام هذا تاع الشارع، اللي حاكمينه واحد الناس، يعني واحد النساء، واحد الرجال، مستوى هلكي هلكي. تصور كيف يكون الرد تاعهم؟ صدقوني بلي راح يجيبوا الحلايقيه ويجيبوا الشطاحين والرقاصين ويطبلوا لهم ويزغرتوا لهم ويديروا لهم كل شيء. المهم، هذه هي انا حبيت نوصلها، نقول لكم راهو يا المراركه دركا راكم، اني قلت لكم à chaque fois من la première vidéo تاعي، قلت لكم باللي رايحين تكونوا انتم مواطنين من الدرجات الاخرى، خاطرش كاينين مواطنين قبلكم. فهمتوني واش نقصد؟ فهمتوني؟ اي تهضر معكم جزائريه، اي مش مروكيه، جزائرية وافتخر. donc بربي ان شاء الله حين تكونوا هكذا، مادام même عادو ممثلين تاع الشعب تاعكم راهم عادوا يخرجوا يصرحوا، يقولوا لك باللي راهو كل شيء، هذا الامر تاع التطبيع سيخرج من يدينا وراهو في السلطة الهلكيه. ça y est، يعني راكم تذبحتوا مليح مليح، ما كانش دوك حتى اللي يدافع عليكم ولا اللي يدافع على المستقبل كيف راح يكون. c'est bon، سلمتوا امركم بيدكم ودخلتوا في حيط. مبروك عليكم الدخول في الحيط، مبروك عليكم الدخول في الحيط. وبهذا انا اختم هذا الفيديو تاعي، نقول لكم تصبحوا على خير يا جزائريين، ومزيد ان شاء الله من دخول الفرحة لقلوبنا عبر ولا عن طريق هذا الفريق العزيز، الفريق الوطني اللي شرفنا ويشرف حتى الشعوب العربية الاخرى، خاطر شفتوهم à chaque fois احنا les Algériens كي يلعبوا راهم دائما يهديوا يعني الفوز تاعهم للشعب الفلسطيني. هدية دائما احنا نهديو الشعب الفلسطيني نحترموه. انا الشعب الفلسطيني على راسي وعلى راسي، ونمن ومبادئنا ما تغيرش، هي هي. بصح سامحوني، انا نقولها ودائما نقولها، انا ما عنديش ثقة في السلطة الفلسطينية بكل صراحه، ولا في محمود عباس هذاك، ما يعني بصراحه، يعني سامحوني يا الفلسطينيين، هذا رايي، وانتم على راسنا وعلى عينينا، على روسنا وعلى عينينا. نخليكم على خير في الساعة هذه، نقول لكم الى اللقاء وتصبحون على خير. bye bye.